الفيديو ده لكل واحد مؤذي وهو مش عارف اللي هو مؤذي. الأذى مش ان انت بس تروح تكذب او تسرق او اي حاجة من الحاجات دي، انت ممكن تأذي اللي قدامك وانت مش عارف. زي مثلا الولاد الجميلة اللي بتقعد تعلق بنات، وهنا مش بتكلم على الولاد اللي بيعملوا اعتداء جسدي، طبعا دي جريمة لوحدها تحت اسم الحب بقى، تحت اي اسم، او يحاولوا يستغلوهم بدنيا يعني. لكن انا بتكلم هنا على الاعتداء النفسي برضه. اوعى تفتكر ان انت وانت بتقعد تبص للبنات او تقعد ترميلهم نظرات او تقعد تحاول تعلقهم انت كده بس، انت كده تمام، انت كده بتعملش حاجة غلط. لا، انت ما تعرفش البصات اللي انت بتقعد تبصها للبنات، او مش بتكلم على بصة حرام او مش حرام، انت بتبص لها بحيث ان انها معجب بيك. على فكرة انا مش بتكلم على البصات التانية، انا بتكلم على البصة بتاعت ان انا على فكرة بتحاول تعلقها بحيث تحس، تتوهم ان انت معجب بيها، في حين انت تكون بتتسلى، في حين يكون مثلا الموضوع بالنسبه لك تسليه، واقف مش عارف تعمل ايه، اصحابك كلهم كل واحد مرتبط بواحده فانت عايز تعمل زيهم، او عايز تحس انت مرغوب وفي تفاعل بينك وبين الجنس الاخر، فانت كده مؤذي. لان انت ما تعرفش بصتك دي، البصات اللي انت بتحاول تبعتها دي بالحركات اللي انت بتحاول تعملها دي، ممكن البنت فعلا تصدق، ودي مش شطاره منك، انت ممكن تكون هي متخيله مثلا في دماغها ان الشكل بتاعك ده بيعجبها، يعني ملهاش علاقه انت عملت ايه، يعني برضو مش شطارة في التعليق بتاعك ايا كان شكلك حلو ولا وحش، بس ممكن يكون عامة الشكل ده بيعجبها، فصدفت كمان معاها ان انت كمان بتقعد ترسم وتلون، فانت بترسم وتلون انت كده بتجرحها. ما تقوليش اصلا ما وعدتهاش بحاجه، انت بتعرفش في دماغها حصل فيها ايه، بتعرفش حلمت بايه مثلا، او قالت ممكن تبقى بنت ساذجه فتحلم بقى، ومش مالهاش علاقه بالسذاجه، بس ممكن على اساس بصتها دي صدقتها، فعلى الاساس ده حلمت وقال ده هيجي يخطبني، او حتى احلام جميله حلمتها، المهم ان انت اخدت جزء من احلامها، او بصتك دي اتحولت لجزء من احلامها، سواء الموضوع ده بقى كده اتحقق ولا لا، المهم انت لعبت بيها. فانت لما تطلع بعد ده كله في الاخر تطلع اصلا حاجه ديك حاجه لحظيه، او حاجه انت بس كنت بتتسلى او بتسلي وقتك عشان خاطر تعمل زي صحابك، ده جرح. انت كده تكون شرختها، انت كده تكون جرحتها. تقولي انا اصلا ما اديتهاش كلمه، اصل انا ما وعدتهاش. البصه وعد، هنا اخد كلمه احمد زكي، النظره وعد، كلمه بحبك دي برضو لو حد قالها لحد دي وعد، بس قبلها النظر على فكره، يعني الكلمة فعلا هو يعني كلمة بحبك دي بعد كده، لكن هي النظرات والحاجات دي كلها بتدي اللي قدامك من قبل ما تفتح بقى وتقول انا بحبك، بتبقى اللي قدامك مصدقه ان انت بتحبها فعلا. فانت ليه تكسر قلوب الناس؟ ليه الناس مش ناقصه؟ ممكن تكون اتعلقت بيك برضو، اللي هي مثلا مخنوقه من حياتها برضو، فمصدقت لقيت حاجه لطيفه بتحصل حواليها، وحد جميل، حد هديها حب، واكيد بيبقى نيتها خير يعني، اكيد مش الفكره اللي هي بتتسلى وخلاص. في بنات بتتسلى بس نسبه مش كبيره زي الولاد، يعني في بنات اللي بتقضي وقتها عايزه تحس باعجاب، ولا شايفه ولد كده فبتحاول يلا بعلقه شويه اسلي وقتي، برضه ده انت حرام، انت بتعملي غلط، انت بتكسري قلوب ناس كتير مش بالخدع والحاجات دي، وفي الاخر تقول انا ما عملتش حاجه، ولما تحصل لك حاجه وحشه، ولما يحصل لك حاجه وحشه تقول انا ما اذيتش حد. فبطل تعمل الحركات دي، مش عشان خاطر حاسس بنقص جواك، او صحابك كل واحد فيهم مرتبط، او انت بقى صحابك كل واحده كل واحده فيهم بقى اللي مخطوبه اللي مستقره عاطفيا، الناس دي كلها عايزه تقلديهم باي شكل، لدرجه انك ممكن تاذي اللي حواليكي، فما تعرفش اللي قدامك بيحلم في ايه، فانت كسرت له حلم ايه، انت ما تعرفش انت بتعمل ايه. فيا ريت ان تبطلوا العمايل اللي انتوا بتعملوها دي، عشان ده حرام وده مؤذي، وانتوا ما ترضوش حد يعمل معاكم كده. شكرا.